السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا بألف صحة وعافية يا رب، دائما في سعادة وطاقة إيجابية وكل شيء زوين يا ربي. أولا كنعتذر بزاف على الروتار اللي طويل شويه في التسجيل ديال الفيديوهات. صراحه ما كنتش قليل فيك كنسجل شي حاجه الى شي شهيوات وصارت وهكا. اليوم جايكم حاجه جديده ديفيرونت. ان شاء الله انا على حسب الطلب ديال بزاف المتتبعين كنرحب بالمتتبعين جداد، تنقول لهم مرحبا والف مرحبا وكتشرفوني. كنشكركم جميع على الثقه اللي كديروا فيا، كنشكركم على اللايكات اللي كديروا، كنشكركم على الاشتراك معنا، وكنتمنى دائما نبقاو نتبادلوا الافكار، نتبادلوا الطاقات، نتبادلوا الاقتراحات باش نفيدوا ونستافدوا. سبحان الله خلقنا في الدنيا للعباده، وما معنى العباده راه فهم مفهوم كبير شامل. اهم حاجه في العباده اننا نكونوا على الاقل كنوصلوا واحد الامل بسيط لبعضياتنا، على الاقل نفرحوا بعضياتنا، على الاقل واحد الابتسامه بسيطه، واحد الطاقه ايجابيه بسيطه كدوز، واحد لو كورون كيدوز بين البشر. هذا راه خير كثير. بزاف المتتبعين طلبوا انني ندير بما انني الحمد لله عندي واحد لو نيفو بامال في الانجليزيه، انني نبدا ندير لهم دي هكا حلقات للانجليزيه للمبتدئين. فانا غنبدا من الزيرو بصراحه، ما محضراش حاجه كثيره، قلت غير نبدا من داكشي اللي انا تعلمته. ومن طون من بعد الى جاتني شي ملاحظات من عند المتتبعين وبغاوني انني نحل قناه خاصه بالانجليزيه، هذه غتكون غير تجربه، فانا ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم نديرها. علاش لا، ربما ندوزو اللغه الانجليزيه الفرنسيه، وانا يلاه بديت كنتعلم، يلاه بديت ديكور في الاسبانيه، الا تقنتها وشديتها ربما ندوزو ليها حتى هي. علاش لا، نفيدوا بعضياتنا. كل نهار الانسان يتعلم حاجه جديده يدخلها لعقله، يحس بنفسه انه تياخذ وتيعطي. هذا المغزى من الحياه. بالنسبه للفلوغات التصوير، يعني الا مشينا شي بلاصه استمتعنا في جو زوين، اكتشفنا شي بلاصه جديده او شي اكله زوينه، شي حاجه خفيفه بسيطه. انا راه ماشي طوب في لاكوزين، مي كوميم اشياء بسيطه كان نشاركها معكم. مهم اننا تكون مشاركه ديال الاشياء، يكون دوز واحد لو كورون دايز، يكون واحد طاقه ايجابيه تدوز. هذه اهم حاجه عندي. الا كنت غنتفرج شي حد باش غير يكعيني ولا يدوز شي حاجه سلبيه او نحس بالحزن، لا داعي. ما نحلش هذاك الفيديو، انا ننصحكم، انا عاد ما تنحلوش. الوغ نرجع لليوم ان شاء الله. من بعد غادي يكون غيبدا بالصيف البحر، غادي نديروا داكشي. مي نبداو دابا نركزوا على هاد السلسله اللي غنبداو، فكنتمنى نكون على حسن ظنكم. بسم الله ما شاء الله، بسم الله توكلنا على الله. اي حاجه بغيت نتعلمها، ماده، لغه، اي حاجه، خصني اول حاجه نعشقها. انا بصراحه عشقت اللغه الانجليزيه من اول مره سمعتها، اول مره تعرفت عليها وانا في الثانيه ثانوي، يعني سيزيام. في السيزيام بيتو في السانكيام كان واحد الكونكور فينا دوزناه، مي في السيزيام اللي تعمقنا اكثر. اول حاجه كما قلت لكم، ملي كنبغي شي حاجه تنقلب عليها، تنبحث فيها، كنتفنن فيها، كنبدا نقشش حتى كنتعرف لها بشويه بشويه، حتى حاجه ما كتجي دغيا شويه علينا. المهم انني نبغي هذيك الحاجه. اول حاجه خصني نبداو بها، اللي بديت بها انا الاولى، انا خصني نعرف كيفاش ننطق الحروف ديالها، الفابيتس، لي زالفابي. الا نطقتهم مزيان بالطريقه كيف خصهم يتنطقوا، كيبان على فيرس. كيفاش خصنا نديرو؟ بعدين غادي نقلب الكاميرا، سيغتينمون خصني نقلب الكاميرا باش نشدوهم ونستافدوا. خصني نعرف كيفاش ننطق لي زالفابي، وخصني نعرف كيفاش نعبر على نفسي، نغندو بداكشي اللي البازيك. انا سمحوا لي نقلب الكاميرا. بلونغلي كنقول لهم الفابيتس. تنقراو A B A B C D. نوقف نعطي واحد الملاحظه، غادي نكمل دابا. غتقولوا انا نبداو نقراو حنا من الاول من لي زالفابي، حنا دابا صغار. مي نو، انا هاد الشيء غادي يكون خفيف. علاش غنبداو به؟ باش نعرف كل حرف كيفاش كيتنطق، باش ملي نبغي نجمع كلمه ونطقها
غنكون بعدا عارف كيفاش لا تلاقات مع بي ومع سي كيفاش غادي تنطق. لما كنت عارفه غادي نقراها سيغتالمون جميع الناس، اغلبيه الناس كيقراوها بالفرنسيه. مي نو، هي خصها تنطق بالنطق الانجليزي. A B C D E F G H I E كتقرا I G K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. اوكي، هذا تتبقاو تصنتوا ليه مره على مره. غادي تدخلوا كاينه واحد سانكس انا كنخدمهم لولادي بزاف، سورتو ولدي الصغير. كاينه واحد الفابيت سونغ، كتكتب الفابيت سونغ SONG، سونغ اغنيه ديال لازالفابي بلونغلي. كتبقى تسمع فيها معايا بواحد الريتم، كتدخلك لعقلك A B C D E F. داكشي الدراري الصغار كتدخلك لعقلك. وانا بصراحه في سيزيام وفي الباك كنا صراحه كنصنتوا الموسيقى بزاف بلونغلي. كناخذوا دوك الورق صار كيكونوا ب 10 ريال في عند المزرعه، دي فوا تنخدم فابور تيكون فيهم سبيتش لي بارول ديال هذيك الاغنيه. فمن تما عرفنا كيفاش كتنطق. داكشي اللي كنتعلموه في لاكلاس كنحاولوا نجربوه. وحاجه اخرى، فين ما تعلمتي حاجه تتكون داك الرفقه الزوينه. انا كنت انا واحد صاحبتي، هاي صاحبتي هدى من هنا كنقول لك هاي شحال هادي ما شفتها للاسف. كنا نحاولوا فين ما مشينا غادي للحانوت نهضروا اي جمله بغينا نقولوها بلونغلي. كنحاولوا نقلب على في الديكسيونير ونجمع، وانا نجمع كلمه واخا نخطا. المهم كنحاول، لان داكشي كيجي كوتيديان. ملي انا كل نهار كنبغي نهضر على شي حاجه وتنحاول نقلب عليها بهذيك اللغه اللي انا بغيت نتعلمها، هكا غندير ايفور وغنحاول نترجمها بطريقه صحيحه وسامبل. دائما فين ما تبغي دير شي جمل باش يكونوا حتى في الانشاء، في العربيه، في الفرنسي، في لونغي، حاول يكون جمله سامبل. subject sujet verb complement لو نو. سامبل، سهلها تسهل عليك. باش تعبر على نفسك خاصك تعلم اول حاجه الفيرب. كاين فيرب سينو ما يكتبش، ما غنوص قلب على واحد اخر. verb to be. كيبان ديما على الانفيرس. ما علينا، نعاودو نديرو في لو طابلو. verb to be اللي كيعبر على نفسي. le verbe être, si on veut dire to be. alors قلنا le verbe to be مع I كيولي am. I am كنصرفوا الفيرب تو بي. هذا لو بريزون كنهضروا حنا كنحاولوا نعبروا على نفسنا في البريزون. الوغ نخليو داك الباسي الفيتور داك البريزنت كاين داكشي اللي غندخلوا ليه حتى من بعد باذن الله. نمشيو حنا بالسامبل، لاننا غالبا الانسان ملي كيبغي يعبر على راسو راه كيعبر على دابا، ماشي تيقول شي حاجه قليل فين كيهضر على شي حاجه باسي. الوغ نكملوا في البريزنت. I am, you are, I am كريمه, I am محمد, I am سلمى, you are أنت you are a doctor أنت طبيب. هي كتعني علينا المذكر، she المؤنث، it كنبغيو نهضروا على شي جماد حيوان شي حاجه اللي جامده. وبثلاثه بهم شوف واش عرفوا السامبل الجراما ديال اللونغلي، ثلاثه بهم كيمشيو مع is. he is, she is, it is. we are نحن، we are Moroccan حنا مغاربه. they are هم they are absent هما ما كاينينش مثلا.
نسهلوا على بعضياتنا باش نمشيو بداكشي ايطاب صغير صغير بشويه بشويه، او ميم طون شاك فوا نلوحو شي نتعلموا فوكابولير جديد، نتعلموا كيفاش نجمعوا الجمله فريز جمله ياك، ونفهموا كيفاش ناخدو فوكابولير جديد نتعلموا ليه ونطبقوه. alors كما قلنا نختار جمل very simple، ونحاول النطق ديالي نركز على الالفابet كيفاش كتنطق. قلنا I am كريمة، I am married، I have مزيان تفكرت الفيرب have. هضرنا على الفيرب to be، كاين حتى عاوتاني هذا to be كيهضر اتر، كتهضر على نفسك، كتعبر على راسك، انا شكون، انا شنو تندير. الا بغيتي تقول شي حاجه عندك كتمتلكها كتستعمل فيرب to have. I have verb to have، واخا نقولو I have، you have، he she it قلنا تولي has، we have they have. غير داك هي وشي و it هما اللي كيتبدلوا، اما الاخرين كيبقى الفيرب هو have. هادو اللي كيولي معاهم has has كتقرا has. I have 3 kids، عندي 3 ديال لي زونفون. I have a pen، عندي a pen. I have a paper ورقة. I have a notebook، كالندريي حاجة كنأونجستري فيها. I have a car، عندي une voiture. I have a job، عندي خدمة. I have كتهضر على شي حاجه تتمتلكها، شي حاجه ملموسه، شي حاجه كدير. اما الفيرب I am to be، I am كريمه، I am a female، انا بنت. I am a girl، I am a woman، كتهضر على راسك. to have كتستعمل كتبغي تهضر على شي حاجه كتمتلكها. I have a dream، عندي حلم. كنظن اني غنتوقف في هاد الدريم حتى المره الجايه ان شاء الله. كنتسنى التعليقات ديالكم بفارغ الصبر. نشوف واش وصلكم شويه، واش هاد لا ميثود ديال it's the easiest way simple. حاولت نبسط هذه، ما فيهاش، ما عطيتش بزاف المعلومات باش ما يكونوش كتار، باش ندوغي بيزكس، داكشي اللي فريمون باز، داكشي اللي قاعده. كنتمنى وكنتامل ان لي فان صحاباتي حباباتي المتبعين ديالي كلكم تبعوا معايا، نتعلموا انصامبل، نستافدوا انصامبل، نزيدوا لقدام، نحسوا براسنا، كتحس براسك شخص عندك كيان، عندك قدرات، عندك عقل، عندك طاقه كتستعملها، ان كل نهار كتحاول تاخذ واحد نقولوا 10 مينيت من وقتك، 15 مينيت تعلم حاجه جديده. بدا اهم حاجه بدا بها، بدا الله سبحانه وتعالى تعلم ايه، تدبر ايه، ناخذ ايه نقراوها نفهموها، نحاولوا نحفظوها، نحاولوا نطبقوها مع بعضياتنا. ماشي ضروري كلها ضروري نديرها نهار نهار لا، المهم نحاول ما نضيعش وقتي بزاف، لان فريمون حنا ضايعين في واحد العالم دابا ديال التفاهات، من ميساجات واتساب، من فيديوهات، من تلفازه، من مسلسلات، من ضحك، من نميمه، من غيبه. نبعدوا على هادشي، اجيو معايا، اجيو نمشيو لطريقه زوينه، نشدوا بعضياتنا. انا راه محتاجه لكم يمكن اكثر ما انتم محتاجين ليا، محتاج للدعم ديالكم باش نزيدوا، باش نتشجع انني انا نبقى غادا في الطريق اللي فريمون كنستافد نفسي، كنفيد وكنستافد. الا ممكن الانسان يكون كيتعلم عنده بزاف الماستر في شي حاجه ما عرفتش في الايكونومي ولا دكتوراه وهكا، الا ما بقاش كيستعمل هذاك الشيء كيحركوا كيوظفوا تيقرا، سورتو الامهات اللي كيتجبروا انهم يجلسوا في الدار يراعيو وليداتهم، فصعيب يبقاو عايشين في ديك لا روتين تيدوروا فيها. كتحس براسك نهار على نهار بحال بديتي كتكاسل، بحال بديتي كتغابى. اعتذر عن هذا القول، ولكن راه فعل حقيقي. غنقول لكم شكرا. thank you very much. I was very happy to be with you those few minutes. Wishing to see you next time. Goodbye. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.